سلام، اليوم جيت نشارك معكم مشترياتي لشهر رمضان اللي شريتهم من عند حبيبتي Handmade by سارة. بغيت نقول لك منا الله يعطيك الصحة على هذيك الخدمة، تهبل تهبل. Bon، نشوفوا مع بعضنا، نفتحوا ال box تاعنا ونشوف، بعدين نخليكم la page هنا، ما تنساوش تدخلوا عندها وتشوفوا كاع خدمتها، ديروا لها abonner. شوفوا ال box، شوفوا الالوان، ça y est تفرحوا بالالوان. عندي هنايا طابليه، انا ديت زوج طابليات، راكم عارفين رمضان نبغيو نديرو طابليه جديده وصوالح جدد. عندي الطابليه الاولى هذه هكا في الاحمر، وهي خدمتها ديرها بال brodé، يعني تبرودي لكم هذوك les fleurs ولا الحاجه اللي نتوما تبغوها. انا اختاريت هاد les fleurs، وشوفوا وين تتربط الفوق، شوفوا لي ال brodé كيفاش شباب والفوق تتربط. الصراحه انا عندي ال problème الفوق، خاطشي كاع الطابليات اللي نشريهم كي نربطهم يجوني مهودين. Donc هي ربطها على حسابك ودارتها لي هكاك وافيه، يعني كبيره وافيه كيما طلبت منها. والزوجة هذه تحسبوها une robe ماشي طابلية، يعني la forme تاعها une robe. شوفوا لي كيفاش دايره، جايه évasée تهبل. تشوفوها ملبوسه تقولي انتيا نلبسها هكا غاب نخرج بيها ماشي نغسل بيها المواعين. شوفوا كيفاش دايره la forme تاعها، لفصها شابه، الكتان كلشي شباب. Surtout كي يكونوا عندكم هكا ضياف، au moins تلبسي طابليه شابه تقابلي بيها. ونفس الشيء بالنسبة للرابطة الفوق، يعني هي ما ديرلكمش هذيك اللي نيشان تقعدي تعقدي فيها الفوق، ومنا أنا عارفين ماشي كي الطابليات ديرها لكم وانتوما ديروها على حسابكم. شوفوا كيفاش doublée، تبغوها doublée، تبغوا وحده وحدها، يعني كيما الحمراء هذيك درت وحده وحدها، وهذه درتها doublée كيما راني نوري فيكم، وانتوما تختاروا، يعني تختاروا اللون، تختاروا الكتان اللي بغيتوه. شوفوا لي صورتها لكم هكا مفتوحة تبان كيما la jupe، une jupe évasée. شوفوا وعندي هاد les serviettes تاني كومونديتهم من عندها، هادو درتهم spécial، خطرات رانا هكا نبغو ندو تاع ضيقة ولا نغطي بيهم، يعني باش يكونوا باينين وتبقوا تكتبوا فيهم الحروف تاعكم تاع اسمكم، تبغوا ديروا لكم ديكور كيما بغيتوه. يعني انا اختاريت هاد الحروف، شوفوا لي les détails، تختاروا اللي بغيتوه هكا، اختاريتها كيما هكا باش تغطي لي كلش. ودروك حقنا الأهم حاجة في رمضان، الطابلة. أنا من النوع اللي نبغي نشوف، نبغي السواق. شوفوا دي هاد الشابين، شوفوا هاد الشبوب، هادو الأولى راهم tendance وهي تخدمهم يهبلوا. نبداو ب les serviettes، شوفوا كيفاش دايرين les serviettes من الكتان la finition، شوفوا كيفاه دايرين كلشي بال finition. انا تهبلني la finition، يعني نبغي كي نشري حاجه نلقاها bien finie، ما نبغيش هذيك حاجه هكا شويه، راكم عارفين الخياطه اذا طلعت finition صراحه هي تفيني روعه. شوفوا لي la finition تاعها، يعني كي شفتهم، هي قدام صورتهم لي شفتهم هكا في la photo، بصح كي زدت شفتهم هبلوني. ومعاهم bien sûr هاد les anneaux تاعهم اللي بهذاك ال cordon اللي راه tendance. درت ستة تاع les serviettes. دوك من بعد نوريكم الحطة كاملة فوق la table كيفاش، وفي رمضان مع نحطو معاهم الصوالح. وعندي هاد ال panier تاع الخبز، شوفوا كيفاش مخدوم، هذا يهبل يهبل الصراحة، عجبني بزاف. تخيلوا هكا مع الكسرة محطوطة فيه، هبل. وعندي les sets de table، هادو كون ما ديتهمش نهبل عليهم الصراحه. كي شفتهم، ملي شفتهم وانا هابله عليهم حتى وصلوني. اني نحل فيها ومانيش شغل مانيش صابره باش نحل هذيك البابيون ونجبدهم. شوف لي كيفاه محطومين. قلت لكم دائما ال finition، finition تزيد فوق النص على ال produit. شوفوا كيفاش مخدومين ما شاء الله، يعني يعطيها الصحة. شوفوا لي كيفاش مخدومين، راني نزومي لكم فيهم باش تشوفوا الخدمة. يعني on dirait pas راهم مخدومين في الدار، تقولوا شركة راها هكا مخدومين في شركة ومخدومين هكا بحاجة واحدة أخرى، ماشي إنسان اللي خادمهم، روبو. ما شاء الله ما شاء الله، الله يحفظها ويحميها من العين إن شاء الله ويزيدها رزق على رزق إن شاء الله. ودروك عندي ال chemin de table، راح طويل هاد ال chemin de table. يعني هي سقستني على les mesures تاع la table تاعي، عطيتهم لها، عليهم دير لكم من la nappe و chemin de table. شوفوا دارت لي هاد les détails شابين. ودوك نوريكم باش قلت لكم ال finition، دوك نوريكم ال finition وين. يعني هنا وين عجبتني الخدمة. شوفوا لي الخياطة، شوفوا الخياطة، يعني خياطة مسقمة، ما فيهاش هذوك الخيطان خارجين بزاف ومنه علم، فيها face كيما سرابيت وال face الاخرى simple. وثاني عند هادوك النواشات اللي ها دارتهم لي، يعني كون تشوفوا الخياطة تاعهم تلقوهم الداخل بين البينات، يعني ماشي برا هكا مخيطين من برا. ودروك la nappe تاعنا دارتها لي simple باش كي تجي فوق هذيك chemin de table بهذاك ال motif هذاك تاع les serviettes تجي شابه. وشوفوا واش دارت لي كيما les serviettes هذيك السفيفه وتحتها هذوك هكا tissu تاع les serviettes. شوفوا كيما راني نوري فيكم. ودارتها لي كيما قلت لكم دائما على حساب la table تاعي، وانتم تخيروا. سبستني على الكتان وعجبني، يعني وراتها لي صوراتها لي وعجبني، قلت ها يعني تخيروا الكتان وتخيروا كل شيء. ودايما مهبلتني الخياطة toujours. شوفوا هادي تقول انت راها لاصقة او هي راها مخيطة. ما تنساوش تدخلوا عندها وان شاء الله عجبكم مشترياتي وتكوموندو ثاني نتوما. ادخلوا عندها la page وشوفوا واش عندها كاع، وما تنساوش ديروا j'aime و abonner ليا وليها. bye bye.